هاد الماكينه ديال ال gommage، ملي كتخدم بها واحد 4 شهور كيتجمع واحد ال calcaire، كيتجمع في ال résistance، وملي كيتجمع فيها كتبقى تسكت. يعني ملي كديماري كتبغي تخدم بها كتبقى دير واحد الصوت، يعني كتبقى تصوني، يعني عندها شي مشكل. المشكل كامل اللي كيكون في هذه كيجي من résistance، يعني كتجمع ال calcaire. شنو كنديرو في هذه العملية هذه؟ كنجيبو الخل وتنكبو فيها الخل وتنديماريوها. هانتوما لاحظوا معايا هنا، الخل شنو كيدير؟ كينقي ديك ال résistance من ال calcaire، تيحيد هذاك الصدا كامل. وهذا هو المشكل اللي كيوقع في هذه الماكينة ديال ال gommage. هانتوما لاحظوا معايا، شوفوا ال calcaire كيدير، هو تيتحيد. كنخليو هاد العملية هادي. هانتوما لاحظوا معايا، شوفوا هنا حنا سالينا، ها هي صفات، ما بقاش داك ال calcaire تما، وحنا تهنينا من المشاكل ديال الصدا وديال ال calcaire.